فاخرة فاخرة عمري فاخرة جيل سلطة لا تعصبني خليني افهم قبل لا تعصبني خليني افهمك شو تفهمني يا ريت تكذب علي على الأقل يعني حط ببالي إن أنت تحبني وخايف تخسرني مخدرات ليش؟ أحبك شنو فايدة الحب؟ شنو فائدة الحب إذا هو كان مزروع بخوف؟ أنا ما أدري إذا أنا بنام بقعد بلقاك عايش ميت أنا ما أدري إذا أنا الحين قاعد أسولف معاك يمكن هذه آخر مرة أسولف معاك فيها صدق هالأشياء كنت أشوفها بالمسلسلات أسمع عنها برا بس أعيشها؟ ما توقعت تسوي بروحك كذي شنو ناقصك يعني ما شاء الله حياتك كل شيء فيها ليش ما تهمك نفسك فخرة لا تخليني أنا محتاج لك ما أبي علاقتنا تقترب علاقتنا يمكن تستمر ما راح تقترب بس راح تكون متعبة متعبة وايد صح بس هذا إذا كنت ناكر فعلتي بس أنا معترف بغلطي واللي يعترف بغلطه يعني ما ديده يبي مساعده محتاج فرصه ثانيه اوعدك راح اتعالج وراح اتغير وراح اصير الريال اللي تبينه شوفي هذه اول خطوه من التغيير